مباراة منتخبنا الوطني الأردني مع المنتخب العراقي يوم الخميس، مباراة يترقبها الشارع الأردني بفارغ الصبر، لأنها ستكون بداية الحلم في الوصول إلى مونديال 2026 اللي راح يكون في أمريكا وكندا والمكسيك. فوز منتخبنا في مباراة الخميس على المنتخب العراقي راح تكون مهمة جدا، لأنها ستجعل منتخبنا الوطني الأردني ينفرد في المركز الثاني برصيد 10 نقاط في المجموعة خلف كوريا الجنوبية. يعني هسه في حال كوريا الجنوبية فازت على الكويت، راح كوريا الجنوبية تظلها متصدرة المجموعة. في حال خسرت راح منتخبنا الوطني الأردني يتصدر المجموعة. احنا ما بدنا نتائج المنتخبات الثانية، بدنا نتيجة منتخبنا الوطني. يعني منتخبنا الوطني لازم ومطالب انه يفوز في هاي المباراة. اذا ما قدر انه يفوز لا يخسر. يعني اذا ما قدر يفوز على المنتخب العراقي على الاقل تقدير يتعادل. احنا نتمنى الفوز لمنتخبنا الاردني. المنتخب العراقي زي ما حكيت يعتمد على مهارة لاعبيه في خط الوسط وايصال الكرة الى المهاجمين لتسجيل الاهداف داخل خط ال 18. لكن دفاع منتخبنا يزن العرب، عبد الله نصيب، حسام ابو الدهب، راح ان شاء الله يكونوا بالمرصاد لهجمات المنتخب العراقي وافسادها. في هاي المباراة من وجهة نظري السلاح المناسب لمنتخبنا الوطني الأردني هو الحفاظ على الهدوء والاعتماد على الهجمات المرتدة السريعة الخاطفة لتسجيل الأهداف، معتمدين على سرعة موسى التعمري ويزن النعمات بإمداد من محمود مرضي أو نزار الرجدان، بالإضافة لمهارة علي علوان في اختراق دفاعات المنتخب العراقي. موسى التعمري عائد من إصابة، لعب مباراة مع فريقه الفرنسي مونبلييه وساهم في فوزه 3-1. النجم الأول في المنتخب الوطني الأردني موسى التعمري عاد من إصابة وهو إضافة قوية لمنتخبنا الوطني. نتمنى التوفيق للمنتخب الأردني ضد المنتخب العراقي، وأتوقع منتخبنا الوطني إن شاء الله أنه راح يفوز على المنتخب العراقي 3-1.